السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ دايرين الصحه؟ اليوم ان شاء الله غادا ندير لكم الغدا، غير غدانا، يعني ما كاينه لا وصفه لا حتى شي حاجه. غادا نشارك معكم غير هذا غدانا. نسبقوا العجينة بعدا هي الاولى، نخليوها تخمر. ندوزو للشي الاخر. انا كنعجن بالقمح ديال النخاله، صافي. درت الفورص، القمح، خميره، الملحة، صافي. نعجنوها بعدا. انا راه ما كندلكش عجينه، غير كنجمعها وصافي. تبارك الله كتجي غزاله، نتوما تشوفوا كتجي في الاخر. ما مسخونش بزاف، ها الجو بدا كيسخن. هذا غير نجمعها، هذا غير نديرها جارية ونجمعها ونحيد. انا ما مصراش عليا العجينة. صافي، كندخليها الماء، كنشفها شوية وصافي، وغادا نخليها. حتى جارية راه كتلصق ليا في يدي. صافي، هذه هي العجينة. نخليها حتى تخمر مزيان ونرجع معكم. صافي العجينة خمرت، تبارك الله كبيرة. جارية. بسم الله. بلا ما تحتاجو لا تدلكوها لا حتى شي حاجة، دلكها راسها براسها، لا ما تهضبوا معاها ريوسكم. لا ما تبقاو تدلك هي ما تدلك. انا دايرة عليها القمح تاع النخاله، راني دايرة نخالته، محيده غير هذيك النخاله الغليظة هي اللي محيداها صافي. حنا دابا كنغرسو فيه. هاك كتصور عليه كيمشي، حيت اصلا جاري. جاوني 4 الخبيزات، ما كبار ما صغار. متوسطين، وجاتني واحد خبيزه صغيرة. هذه كتموت عليها بنتي، كتكون صغيرة بحال هكا كتبغي دير فيها الزبدة. ضروري ملي كنعجن كندير وحده ولا جوج، كيكونوا صغار بحال هكا. ايوا صافي راه الخبز دابا. صافي نغطيوه وندوزو نوجدو الغدا ان شاء الله. ودابا غادي نوجدو غدانا، غادي نوجدو غدا في هاد الطاوه هادي، غندخلوها الفران. غادي ندير جنيوحات في الفران. غادي نحتاج الربيع، ثومه حكاها، معلقه ديال التحميره ومعلقة ديال الخرقوم. ومعلقة ديال السكنجبير ومعلقة ديال البزار. شوية الملحة، الملحة ما غاديش نديرها كاملة حيت غندير الحامض مصير، غير شوية، وقزبر كارم. صافي غندير شوية الماء بركة، الزيت ما نديرهاش دابا، تنبغي ندخلو الفران. صافي وغادي ندير جنيوحات. بزاف منكم غيقولوا لي علاش كديري يدك، انا ولفت ما كنعرفش نخدم بالمعلقه، ما كيتبردش المعلقة الغديد، خصني ضروري ندير يد. راه كتكون الحاجة سخونة وكندير فيها يد، الا ما درتش يدي ما كيف والو. انا ما كناكلش الجنيحات بعدا. صافي دايرة ليا واحد الطريف انايا، ها هو، حيت انا ما كناكلش جنيوحات. صافي كندير بصله، شلطت واحد جوج بصلات، نديرهم فوقها بحال هكا. الزيتون بالعظم، حامض مصير. هاد الحامض راه انا ديما مصوبه في الدار، تبارك الله، راه تقريبا هذا تقريبا عنده عام دابا ولا اكثر من عام كاع. صافي نجيبو باش نغطيوها، غادي نمزقوه شوية في الماء. نسيت الزيت، سمحوا لي نسيت الزيت. شوية ديال الزيت. صافي والماء صافي غا داك شوية اللي درت فاش خلطت العطريه، غا داك بركة نغطيه ونعاود نزيد عليه بابي الومنيوم. صافي وغادا ندخلو الفران، غادا نديرو الفوق وغادا نقص عليه شوية. غادا نخليه بحال الشميعه، بحال الفتيله. صافي غادي ندخلوه دابا للفران. ها هو الغدا ديالنا هو وجد. جنيوحات كيجيو الصراحة زوينة، كتجي المرقه خاطره، راه ما زدت فيها لا ما حتى شي حاجة، غير ديك البصله طلقات ليها الماء ديالها. وشوفوا الخبز، تبارك الله الخبز كي جا، شوفوا ما مدلوك ما حتى شي حاجة، شوف تبارك الله كي جا. هذا هو الغدا ديالنا، والصحة والراحة. ديروا لي like، partage، اشتراك القناة، وشكرا.